هل ترى يا شيخ يعني في البلاد التي فتحت المجال للتحزب والترشح والانتخاب، هل ترى يا شيخ التحزب على أساس ديني، خاصة إذا كان النظام علماني، يعني الإسلام غريب في البرلمان، لا أحد يطرح أي مشروع إسلامي، بل كل الأصوات تندد الإسلام وبأحكام الإسلام؟ أنا أرى أن السياسة تقتضي المشاركة حتى في هذا الحال، لكن بشرط أن يكون المشارك أهلا للجدال وبيان الحق، لأن بقاء المكان أو الجو خاليا ما هو طيب. نقول يا شيخ من مفروض الكفاية. نعم. مفروض الكفاية. أي نعم. نعم. أنا أرى أنه واجب لا بد. يتعين على البعض. يتعين على القادر أن يدخل في البرلمان وأن ينتخب. ورحمة الله وبركاته. فتوى الشيخ ابن باز والمشايخ عموما ابن عثيمين وبعض المشايخ الذين أفتوا في جواز الدخول في البرلمان، أو حتى بعضهم قال أنه واجب أو فرض كفاية أو ما شابه ذلك، هذا مبني على التصور. هذه مسائل مبنية على التصور، ومشايخنا قيل لهم أنه مجلس شورى وأنه يحق فيه الحق، يمكن أن يحق فيه الحق، ولم يقال لهم أن هذا البرلمان هو مجلس تشريعي، وأن الذي يدخله يعتبر مشرع، وأنه ينتخب من الشعب ليشرع، وأن ما يشرعه سيكون قانونا يحكم به، وأنه يطرح فيه حكم الله للتصويت هل يقبل أو لا يقبل، لأن هذا كفر. كون حكم الله يطرح للتصويت هذا كفر، كلمة الله هي العليا، لا يجوز للناس. على كل حال هم لم يتصوروا أنه البرلمان قائم على هذه القاعدة، وهي أن الحكم إلا للشعب، وأنه 900 ولا 1000 كاملة. فهذا مبني على التصور، ولو عرض له التصور كما هو، وأن هذه البرلمانات معناها أن الحكم للشعب، وأن الشعب لا يمكن أن يأتي كله يجتمع، فكل طائفة من الشعب تنتخب من يكون مشرعا عنها، فهم أعطوا أنفسهم حق التشريع، وأن هذا التشريع يعني في القوانين سيكون قانونا ملزما، وأنها تكون بالأكثرية، وأن حكم الله يطرح وقد لا يصوت عليه ويرفض. هذا كله كفر، نعوذ بالله. لا، هذا لا يمكن أن يقال أن الشيخ أجازه، إنما أجاز مجالس الشورى، ظن لأنه أيضا مجلس الشورى في السعودية وهو مجلس شورى حقيقة ليس تشريع. مجلس الشورى هو ضمن مجلس البرلمانات العرب، وكثير من الناس الطيبين يظن أن أن البرلمانات اسمها برلمانات لكنها مجالس شورى. لا، هذه لا يمكن العمل بها ولا يجوز. بارك الله فيك.